معقولة من تبتعد بالفرقة تتباهى، ومعقولة ما تختنق من ذكرياتي تجي وتتلاقى وياها. زين انت ما فكرت اخر رسالة شو وقت دزيت لي اياها؟ ما فكرت بيه؟ ما صار عندك نقص من فجأة تترك شخص وياك يوميا؟ من توقع بمشكلة ما ترجع الذاكرة وتحتاجني شوية؟ هساني خل افترض ايامي تنساها، ما عندي يمك صور بالصدفة تلقاها. الله اكبر. هساني خل افترض ايامي تنساهن، ما عندي يمك صور بالصدفة تلقاهن. شو انا من نختنق بالليل اطلع الصور واتعاتب وياهن، ويوميا ابقى انتظر بس ماكو شي منك، واللي تحبهن قبل ما نشفن ولا غفن شي ما يشوفنك. تعودنا نمشي سوا وصدقني قمت انحرج من انسأل عنك. الله. شحكي لمن انسأل هالمرة شو وحدي، مالك خلق للحكي لو مال من عندي. ارجع ولا تعتذر، انت شو وقت ما تجي من الصفر نبدي. اوف. يا اكبر همومي دونك ولا يلقي شي ابدي بيوم. من جيت اطلع حرت، معقولة وين القبل يختار لي هدومي؟ ولي هسه ما مقتنع وعبالي انا بحلم، ومتاني واحد يجي يقعدني من النوم.